السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد. معاكم محمد أبو سريع. مؤخرا تم إصدار كتاب حلو قوي اسمه Learning Patterns لعادي عثماني وليديا هالي. وادي عثماني معروف جدا في الكوميونتي بتاعنا لانه مشهور بالتويتات بتاعته عن البرفورمانس والديف تولز والبيست براكتسز بشكل عام، ده غير ان هو اصلا انجينيرنج مانجر في الجوجل كروم تيم. وزي ما باين من اسم الكتاب كده فهو بيتكلم عن ديزاين باترنز وايه التحديثات اللي حصلت ليها وايه الباترنز اللي ظهرت جديد كمان. كل ده نتيجه للتحديثات الكتير اللي حصلت الفتره اللي فاتت وظهور فريم وركس زي رياكت وفيو وانجلر وحاجات زي السي اس اس ان جافا سكريبت والهوكس وغيرها من التحديثات. والكتاب بيستخدم الالستريشنز او الرسومات بشكل كبير، وده اسلوب انا بحبه جدا وفعال كمان في توصيل المعلومه. فان شاء الله ناوي كل ما اخلص شابتر في الكتاب او اعمل له فيديو كملخص بسيط عنه كده وانزله هنا على القناه واشاركه معاكم. والسلسله دي هتبقى مناسبه جدا للفرونت اند ديفلوبرز عموما والباك اند ديفلوبرز اللي عندهم حب اطلاع وحابين يتعرفوا على الفرونت اند فريم وركس بتاعته، وهتبقى مدخل كويس كمان للناس اللي عايزه تبقى فول ستاك. والكتاب مجاني على فكره، وتقدر تلاقي رابط الموقع في وصف الفيديو، ولكن انصحك تستخدم نسخه الويب بدلها، خصوصا وان فيها فيديوهات انيميشن حلوه جدا لشرح الباترنز واللي مش هتلاقيها في البي دي اف، ولو لقيتها هتبقى مجرد صور مصمطه ما بتتحركش. وان شاء الله هنستخدم الفيديوهات دي هنا اثناء الشرح عشان تقرب لنا الفكره. فلو انت متحمس للفكره دي اعمل لايك على الفيديو، ولو مش مشترك فده الوقت المناسب اللي تشترك فيه، وتفعل جرس التنبيهات عشان ما يفوتكش ان شاء الله اي فيديو في السلسله دي. ودلوقتي بقى خلونا نبدا ونقول بسم الله. بسم الله والصلاة والسلام على معلم الناس الخير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أول شابتر معانا في الكتاب هو المقدمة أو الانترودكشن، وبيعرفك فيه على الديزاين باترنز وإنها حلول لمشاكل شائعة أو متكررة في المجال، وإنها مش بتقدم لك كود أو أدوات تستخدمها، ولكنها بتقدم لك كونسبتس أو مبادئ وطرق تفكير لحل المشاكل دي بأفضل شكل ممكن، أو زي ما قال في الكتاب in an optimized way. بعد كده بدأ يتكلم عن التطور الكبير اللي حصل في مجال الويب ديفلوبمنت خلال السنين اللي فاتت، وان ظهور فريم وركس زي رياكت وفيو وانجلر وانتشارهم الواسع والشهرة الكبيرة اللي خدوها خلى الديزاين باترنز كتير يتم تعديلها وتحسينها، ده غير الباترنز الجديدة اللي ظهرت كمان. كل ده عشان يخدموا على المودرن ويب ديفلوبمنت ايكو سيستم. المفروض انه في الكتاب ده هيتكلم عن مجموعة من الديزاين باترنز المشهورة، هنشوف الامبلمنتيشن بتاعتهم وهنشوف كمان البنفيتس والبيت فولز بتاعت كل واحد فيهم، وهناخد بصة على بعض الباترنز الخاصة برياكت وازاي ممكن يتم تعديلهم وتحسينهم باستخدام الرياكت هوكس. وكل ده المفروض هيساعدنا جدا في تحسين وتطوير الويب ابس بتاعتنا. بعد كده بدأ يتكلم عن الرياكت وادى نظرة عامة عنه، وقال انه هيستخدم الرياكت في الشرح لانه من اشهر المكتبات دلوقتي واكترها تحميلا مقارنة بالفريم وركس التانية زي برياكت، فيو، انجلر، سفيلت، ليت. ولو بصيت على التقسيمه بتاعت الكتاب هتلاقي ان في كمان rendering patterns وهيتكلم فيها عن الرياكت والنكست دوت جي اس كمان، وتقدر تعتبرهم كده هيبقى زي كراش كورس ليهم. وهيتكلم برضه عن الكلاينت سايد والسيرفر سايد ريندرنج، وكمان هتلاقي فيه performance pattern، وهيتكلم عن حاجات زي الستاتيك والديناميك امبورت والبريلود والبريفيتش وغيرها من الطرق اللي تحافظ بيها على اداء الموقع او التطبيق بتاعك وتعلي من البرفورمانس بتاعه كمان. وبصراحة أنا متشوق جدا للكتاب ده وخصوصا جزء البرفورمانس، فربنا يقدرني كده ويبقى نفسي طويل وأقدر أكمل السلسلة للآخر إن شاء الله. وبكده تكون الانترودكشن خلصت. في الفيديو اللي جاي إن شاء الله هنشوف الشابتر اللي بعد كده، وهيبقى بعنوان Overview of React.js، وهنعرف فيه رياكت شغالة ازاي من جوه أو زي ما بيقولوا Under the Hood، وليه بنستخدمها أساسا والمميزات اللي بتديها لنا كمان، وهنتعرف على حاجات زي الجي اس اكس والبروبس والستيت ومصطلحات زي اللايف سايكل وهاير اوردر كومبوننتس والكونتكست كمان. وطبعا هنعدي في سكتنا على رياكت هوكس بشكل سريع، وده لان في شابتر كامل عنها باسم هوكس باترن وهنعدي عليه بعدين ان شاء الله. فتقدر تقول كده انه هيبقى كراش كورس لرياكت، وهيبقى مليان معلومات دسمه ومفيده هتساعدك في فهم الامثله والباترنز اللي هنتكلم عليها، وهيبقى مدخل كويس جدا ليك لتعلم الرياكت ان شاء الله، فاوعى تفوته. وفي النهايه ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشاركه مع اصحابك، ولو لسه ما اشتركتش يا ريت تشترك في القناه وتفعل جرس التنبيهات كمان، وعرفوني رايكم تحت في التعليقات وهل متحمسين للسلسله دي ولا لا. سلام.